عرفتوها شكون؟ عرفوك جبدوك من الصباح هما يقولوا لي جيتك عايشوش جيتك عايشوش، على بالهم بلي انتيا كي نقول ضيوف عزاز علينا معناتها انتيا. انتيا عزيزه عليا بزاف على بالك. يا عمري يا عمري، عجبك العشاء؟ قولي مثلا. والله شوفوا دارت لي واحد العشاء يهبل وكيما انا بغيت، صافي انا خيرت المنيو وهي طيبت. والله قلت لها واش كي حابة تاكلي؟ قالت لي كباب، وانا كنت البارح طيبته للضيوف اللي قبل، قالت لي ديري لي كباب، صافي اضطريت نعاودو. ما تبقاوش تقولوا لي كي عاودتي. لا لا انا طلبت، انا اللي طلبت ماشي هي اللي دارت. انا الشربه عجباتك بزاف والله. شوفي كل حاجة تحت التهديد، كل حاجة والديكور كل حاجة دارتها. يا عمري يا عمري، بصحتك بصحتك، تستاهلوا والله. مرحبا بكم ان شاء الله نخلقوا حاجة خير من هكا. يا عمري تعيشي تعيشي.